أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ماشاء اللہ آپ کے سامنے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 157 سے لے کر 158 تک تلاوت کی گئی ہے۔ آپ کے سامنے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 157 سے لے کر 158 تک تلاوت کی گئی ہے۔ الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا اکثر لوگ تشدید میں کچھ کمی کرتے ہیں، اس کو پورا صحیح نہیں پڑھتے۔ الذین یتبعون الرسول نعرہ پڑھ لیتے ہیں، نرسول النبی، نون مشدد ہو یا میم مشدد ہو تو غنہ ہوتا ہے، اور ایک الف کے برابر ٹھہرنا ہوتا ہے۔ تو اکثر لوگ غنے کی طرف اشارہ تو کر لیتے ہیں لیکن ٹھہرتے نہیں ہیں، مقدار پوری نہیں ہوتی۔ الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي، اکثر لوگ پڑھتے ہیں امی الذی، یا جو مشدد ہے اس پر جو تشدید ہے یہ صحیح ادا نہیں کرتے۔ النبی الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم
مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.